السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخوتي الكرام. يسألني كثير من الطلاب في الصف وفي الواتساب وعبر الهاتف بالاتصال ماذا نقرأ، ولا أرى أنني مختص بهذا السؤال، بل ربما يواجه كل معلم اللغة العربية هذا السؤال الذي يطرح عليه من قبل طلابه: ماذا أقرأ؟ أي كتاب يستحق القراءة؟ وكنت قد كتبت رسالة أو مقالة قبل هذا، ثم ظهرت أمامي مقالة أخرى لأحد الكتاب العرب يسمى يوسف سيف الدين، فأعجبت بهذا المنشور إعجابا شديدا وأردت أن أقرأه لكم. فإن شاء الله ستجدون في هذا المنشور أسماء العناوين والكتب التي تستحق القراءة حسب التدرج الذي ينبغي أن يحتذي به أو أن يقتدي به طالب الأدب العربي. فأقرأ أمامكم هذه المقالة. يقول كاتبها: هذه مجموعة كتب اخترتها بعناية وتدبر وبعد أخذ ورد، وجعلتها مرتبة على النحو الذي ستقرؤونه في هذا المنشور، وهي مهداة مني لكل من أراد تنمية ذائقته الأدبية وتطوير ملكته اللغوية، وهي أيضا زاد مهم للمقبلين على التأليف والكتابة والإنشاء. وقد عد ابن خلدون اللغة ملكة صناعية، فقال في مقدمته: اعلم أن اللغات كلها ملكات شبيهة بالصناعة، إذ هي ملكات في اللسان للعبارة عن المعاني، وجودتها وقصورها بحسب تمام الملكة ونقصانها، وليس ذلك بالنظر إلى المفردات، وإنما هو بالنظر إلى التراكيب. فإذا حصلت الملكة التامة في تركيب الألفاظ المفردة للتعبير بها عن المعاني المقصودة، ومراعاة التأليف الذي يطبق الكلام على مقتضى الحال، بلغ المتكلم حينئذ الغاية من إفادة مقصوده للسامع. وهذا هو معنى البلاغة. والملكة لا تحصل إلا بتكرار الأفعال، لأن الفعل يقع أولا وتعود منه للذات صفة ثم يتكرر فتكون حالا. ومعنى الحال أنها صفة غير راسخة، ثم يزيد التكرار فتكون ملكة أي صفة راسخة. واعلم أن أفضل طريقة لتحصيل التمكين المطلوب في اللغة هو القراءة الجهرية للنصوص الفصيحة والقصائد الشعرية والقطع النثرية، وسماع الكلام الفصيح من أفواه الخطباء والأدباء وغيرهم. وهذه قائمة نموذجية للكتب التي إذا أخذها طالب الأدب بعين الاهتمام والاعتبار واعتنى بها قراءة وضبطا وشرحا، فسيرى ثمرة جهده ظاهرة على لسانه وقلمه ومحياه. ومن أحب أن يغشى فردوس الأدب ويزاحم رواده بمناكب الجزالة والفصاحة، فلا يلثمن عزيمته شح ملكته الحالية، فيتوانى عن البدء متذرعا بضعف آلته ونقص مخزونه اللغوي والأدبي، وبعد الشقة عن الوصول إلى منازل الأدباء، فإن هذه المنازل تجتنى بالطلب الحثيث والقراءة الدائبة والدربة المستمرة. وأما ضعف الأسلوب في مبتدأ الحال فهو أمر طبيعي. النحو واللغة والبلاغة، هذه أسماء الكتب التي يجب أن يقرأها الطالب لإتقان النحو واللغة والبلاغة، وهي كما يلي: النحو الواضح لمصطفى أمين وعلي الجارم، النحو التطبيقي لخالد عبد العزيز، النحو الوافي لعباس حسن، البلاغة الواضحة لعلي الجارم ومصطفى أمين. كتب النثر:
ابدأ أولا بكتب الأدباء المعاصرين والذين هم بمثابة النواب المخلصين عن الأدباء الأولين، ككتب مصطفى صادق الرافعي وعباس محمود العقاد وزكي مبارك ومحمود شاكر ومحمود الطناحي وإبراهيم المازني وإحسان عباس وعمر فروخ وشوقي طيف ومحمد مندور وغيرهم. ومن هذه الكتب وحي القلم للرافعي، جواهر الأدب للسيد أحمد الهاشمي، ساعات بين الكتب والعبقريات واليوميات للعقاد، كتب شيخ الأدباء علي الطنطاوي بأجمعها، النثر الفني في القرن الرابع لزكي مبارك، أباطيل وأسمار لمحمود شاكر، حصاد الهشيم للمازني، وحي الرسالة للزيات، الأعمال الكاملة للعلامة محمد البشير الإبراهيمي، دراسات الدكتور عمر فروخ الأدبية، أمراء البيان لمحمد كرد علي، خصائص الأدب العربي لأنور الجندي، مستقبل الثقافة العربية لمحمود الطناحي. فإذا تحصل لك شيء من الفائدة المرجوة من كتب أولئك فعليك ببعض كتب المتقدمين، واحرص على تكرار القراءة فيها، واطرح عنك الملل والسآمة، وانفض عن عقلك غبار الخمول والضجر. ومن هذه الكتب المقترحة ما يلي: البيان والتبيين للجاحظ، المتربع الدائم على عرش الأدب الحي، عيون الأخبار لابن قتيبة، العالم العامل، الأدب الكبير والأدب الصغير لابن المقفع، طوق الحمامة لابن حزم، إمام أهل الظاهر، الكامل للمبرد برد الله مصدعه، الأمالي للقالي نزيل الأندلس، الإمتاع والمؤانسة لأبي حيان التوحيدي، الملقب بالجاحظ الثاني، زهر الآداب وثمر الألباب لأبي إسحاق الحصري، إمام البيان وعين أعيان القيروان، مقامات بديع الزمان الهمذاني، مبتدع فن المقامات والخبير بفقه الكلمات والمفردات. كتب الشعر، حاول أن تحفظ ما استطعت من مقطوعات الشعر وقصائده من الشعر الجاهلي والإسلامي والمخضرم والمعاصر وغير ذلك. ومن أهم دواوين الشعر الذي يجب عليك أن تعمل النظر فيها جمهرة أشعار العرب لأبي زيد القرشي، نقائض جرير والفرزدق، وهذه ينبغي أن تكون مشفوعة بالشرح، ديوان عمر بن أبي ربيعة، ديوان بشار بن برد، ديوان أبي العتاهية، ديوان المتنبي بشرح البرقوقي، ديوان ابن الرومي، ديوان أحمد شوقي، ديوان حافظ إبراهيم، مختارات البارودي في النقد الأدبي وهو مهم جدا، تاريخ النقد الأدبي عند العرب لطه أحمد إبراهيم، تاريخ النقد الأدبي عند العرب لإحسان عباس، أسس النقد الأدبي عند العرب لأحمد حمد بدوي. في تاريخ الأدب العربي عليك بهذه الأسفار: تاريخ الأدب العربي للدكتور عمر فروخ وهو كتاب فخم، تاريخ الأدب العربي لشوقي ضيف، والكتابان لا يغني أحدهما عن الآخر، ومن أراد أن ينال الفوز الأدبي فليجمع بينهما. كتب السيرة الذاتية، وتجد فيها فن فهم الحياة بأقلام أصحابها وخلاصة تجاربهم ونتائج خبرتهم، وقد اخترت لك منها 3 كتب وهي على التوالي: الأيام لطه حسين، الذكريات لعلي الطنطاوي، مذكرات نجيب الكيلاني. كتب المقالات، وهذه لا بد لك منها إن كنت تبغي امتلاك ناصية الكتابة الصحفية والأدبية،
وعناصرها مخطوطة بأقلام كبار الكتاب والمتأدبين، ومن أهمها جمهرة مقالات العلامة محمود شاكر، فيض الخاطر لأحمد أمين، مقالات الأستاذ محمود الطناحي، الفصول مقالات أدبية واجتماعية للعقاد، مقالات العلامة أحمد صقر. وفي الأدب النسائي عليك بكتابات الأديبات النجيبات وديعة طه النجم ومي زيادة وبداد القاضي وعائشة عبد الرحمن ووردة اليازجي وزينب فواز وسكينة الشهابي وسيزا قاسم وملك حفن ناصف ورضوى عاشور. الروايات والقصص القصيرة، وهذا النوع من الكتابات النثرية له النصيب الأوفر في عالم الأدب المعاصر، فقد صارت الروايات والقصص هي اللسان الأدبي المعبر عن واقع المجتمعات وأحوالها وأقاصيصها، ولذا لا بد من اختيار بعض الأعمال الجيدة من أجل قراءتها وتفحصها ومحاولة اقتباس الأسلوب السردي منها. ولما سئل نجيب محفوظ عن بغيته من وراء قراءتها أجاب قائلا: أنا أبحث عن الأسلوب. ومن هذه الأعمال التي جمعت بين الإمتاع السردي والفن القصصي روايات نجيب محفوظ، وأفضلها ثلاثيته الشهيرة قصر الشوق وبين القصرين والسكرية، وروايات يحيى حقي. ومن المهم أيضا أن تعرف أنه صديق شيخ العربية محمود شاكر. الأعمال القصصية الكاملة ليوسف إدريس، وهي تمثل عالما مثاليا للتخيلات الأدبية والدراما النثرية. روايات نجيب الكيلاني، وهو رائد الأدب الإسلامي ومنظره في هذا العصر، وقد تميزت كتبه بحسن أسلوبها وجمال مضامينها الهادفة. روايات محمد المنسي قنديل، وهي من أروع ما ستقرأ في ميدان الرواية، وهذا رأي شخصي. يقول الكاتب: وهذا المنشور كتبته منذ 3 سنوات تقريبا، ونشرته في صفحتي القديمة سابقا. لقد قرأت أمامكم هذه المقالة الطويلة لأهميتها، ولأنها قد ذكرت معظم الكتب التي يحتاج إليها طالب الأدب خاصة. فمن أراد أن يتمهر في الأدب العربي، ومن أراد أن يمتلك ناصية الأدب العربي، فعليه أن يقرأ هذه الكتب، وأرجو أن ينال هذا الفيديو إعجابكم، وجزاكم الله خيرا كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.